يعني هسه ايش قد دقيت علي؟ دقيت علي بقد فلوس سيارة يا اخي، ما اريد اجاوبك يا قوة. شلون الدنيا هسه خلونا شي نشربه، خلونا شي نشربه فارغة بس للكشخه. ايش بيك ضايج كل شي ما عاجبك؟ ها؟ ايش بيك؟ علاوي لو تنقلب الدنيا ما البس عسكرية، والله العظيم ما البس ما البس. خسارة للجيوش العالمية هذه راح تصير. وادام لبست عسكرية وانا شو علي؟ برنامجي شو عليه؟ الناس شو عليها؟ يا تدخل علي ما تسلم ومتنق، ايش بيك؟ علاوي انا عندي شروط اسوي لي اياها البس عسكرية، ما اسوي لي اياها اظل قاعد يم امي اكل بيض وسياح اشرف لي. شنو هي شروطك والله؟ علاوي عندي شروط هواية، اول وحده الجيش يصير حديث، يعني جيش متشكنم. متشكنم، عارفه متشكنم صغير يعني. لا متشكنم يعني هيك حلو. هيك okay. شنو هي شروطك؟ احكي لي. الشروط عندي اريد استوعبك مرة بحياتي، اريد افتهمك يعني. اذا سووا لي هاي الشروط خادم سمول الك والهم انا. شنو؟ خادم سمول. okay، شنو هي شروطك؟ احكي لي. ساحة العراضات تبدي بال11، اروح لعيون بغداد تريق واجي وراها. زين والبيض والسياح مال امك؟ لا شوية تغيير. كسر. اسوي check in رستميه. حلو. وانزل صوره ويا الكتوف. الكتوف هاي مكان الضلوع؟ اي. حلو. أي انزل صوره شوية تدريب، شوية عقوبات وكذا. وكذا. أي. الله. اي وراها اروح للعريف انزل وياه صوره. ويا العريف مالتك؟ اي. ايش تكتب؟ اكتب سيلفي مع العريف، قال اليوم ما راح يتعبني، الضلع الكتف. لك حبيبي هاي ساحة العرضات، هاي ساحة مال تدريب، ساحة مقدسة، مو اي شيء يدخل لها. خادم سمول الك والهم اني، بس اكو اشياء لازم ادخلها واكو اشياء ما عندهم مشكلة بيها. شنو هي الاشياء اللي لازم ادخلها؟ يعني مثلا عسى الصيرفي لازم ادخلها، هم بالصلاة جاي يستعملوها. زين. ليش خلينا نحكي يا علاوي؟ وبعد؟ وبعد شنو؟ الشاحن مال التليفون لازم ادخله، مثلا طفى تليفوني وبقى التدريب للساعة 8، شو اقول لها؟ كنت اتدرب؟ المن؟ لصاحبتي غير، هاي بس اعوفها ساعتين قبل تغير الحالة مال فيسبوك من مرتبطة الى حاله معقدة، وين الطوج يعني؟ لك ابني هاي عسكرية، تعرف يعني شنو عسكرية؟ يعني تروح هناك ينطق شيء اسمه الزي العسكري، بقدسيه وهيبة. خادم سمول الك والهم اني، ما عندي مشكلة. بس عندي اشياء لازم اسويها. شنو هي؟ يعني البنطلون اسوي double كفه بوري طافر. زين. اول شيء، البوت نايك لهنا اطبب البنطلون بيه يصير يموت، تبقى عندي بس شغله واحدة. الكابتشينو. لا علاوي. بعد شنو؟ يطلعونه من وقت. ليش؟ هذا البنطلون يراد له ساعة يلا ينزع، لا شي سيفيد، لا ما ادري شنو، كلش بوري من جوا. بس انا خايف لا دوامك عندهم ياثر عليك. خادم سمول الك والهم انا، بس رغباتي لازم يحترموها. شنو هي رغباتك؟ السبت، الاحد، الثلاثاء، الاربعاء، ذني ما اروح بيهم طوبة. حلو. متابع ما ادري كم دوري، الدوري الاسباني، الدوري الانجليزي، ابطال اوروبا، والدوري الايطالي. الله يساعدك. مو؟ بعد الاثنين هاي معروفة ما يحتاج احكي بيها. ايش بيها؟ عطله الحلاقين. وانت ايش عليك؟ انا حلاق وهذا رزقي. بقى الجمعة والخميس. الجمعة هاي معروفة للعائلة. حلو، وانت تعبت طبعا اسبوع كامل تسخر. حقي مو حقي؟ طبعا. الخميس لا الخميس حقهم يمي، لازم نص جيم ونص دوام يمهم. والنزول شلون تريده؟ النزول يوم علاوي، اطلع بالوحدة من يمهم، اتشقلب للحله مال البنات شوية، وراها ارجع للبيت القى امي مسويه الغداء، اتغدى، انام لي ساعة، وراها اقعد اروح للمعسكر، اروح القى النرجيله محطوطة يم الفحم، ادور على المنقاش ما القاه، انزل صوره اكتب هكذا يعاملون الجند العراق البطل. بابا انت ما فاهم الموضوع. الجيش انضباط، هم مسوين الجيش عن انضباط، القيافه الحلوة، الجمل، استعد، استرح، اتكب استاح. خادم سمول الك والهم، بس عندي حداثة بالموضوع، يعني شيء جديد. على شنو شيء جديد؟ سلمني. شو اقول لك؟ استعد. استعد. منور وربي. استرح. فديتك. واذا الضابط من زيونه فديتك. تكب استاح. توبشني. جنبك استاح. خادم سمول اني. حتى النشيد العسكري يا غيره. شلون يصير؟ يصير روح اخدم لوحدك بعد ما حاسبك. روح اخدم لوحدك بعد ما حاسبك. عندك عريف وهو راح يعاقبك. عندك عريف وهو راح يعاقبك. انت تتنكب سلاح وانا اطلع وي فلاح. انت تتنكب سلاح وانا اطلع وي فلاح. روح الله وياك قصة وراتبك. وروح الله وياك قصة وراتبك. هوي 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 بدل وين البدل؟ دلوني. والولد انسحل. دلوني. البدل وين البدل؟ دلوني. والولد انسحل. دلوني. اطلع برا، اطلع برا. هيك صارت يعني. تلبس عسكري. بس انا ما البس، ما البس لو الدنيا تحترق. نرحب بكم بحلقة جديدة من ولاية بطيخ.